السلام عليكم ورحمة الله أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات. عندنا درس جديد اللي هو لوغدغ دون اخ. غادي نشوفو فيه واحد التمرين بسيط غنبداو به. هاد التمرين البسيط اللي هو هذا. إذا عندنا soit A et B de réels tels que on a A compris entre un quart et un demi et B compris entre un demi et trois quarts. Alors la question c'est encadré A au carré, B au carré, A fois B, A sur B et B sur A. Alors là, la remarque اللي غادي ندير هو غنشوف A il est positif et B est positif. Alors هنا le signe ديال A معروف و le signe ديال B معروف. alors ملي كيكون عندنا A بوزيتيف و A نيجاتيف راه كنديرو بهم التمارين اللي عجبنا ما كيكونش مشكل. نشوفوا التمرين الاول اللي هي انكادغي A au carré. alors اشنو قلنا على A راه هي بوزيتيف. انا غادي ندير A au carré وغادي نشد لي بوغ نتا هما غنديرهم او كاري وما نبدلش ليهم البلايص ديالهم لان لو ا اي بوزيتيف. alors غندير 1 sur 4 au carré وندير 1 sur 2 au carré. alors غتخرج لنا هي a au carré. هنا غتعطينا 1 sur 4 وهنا غتعطينا 1 sur 16. وراه لا لوجيك كيبان كتبان لي 1 sur 16 صغار من 1 sur 4. نشوفوا بي داكشي اللي قلنا على ا غنقولوه كذلك على بي. بي حتى هي بوزيتيف غنديرو ليها بي او كاري ما كاينش مشكل ما غاتبدلوش لي بور. الوغ غنديرو 1 sur 2 لو تو او كاري وهنايا 3 كار او كاري. الوغ غتعطينا بي او كاري 1 demi au carré غتعطينا 1 sur 4 و 3 sur 4 au carré غتعطينا هي 9 sur 16. وحنا درنا لونكادغومون ديال B au carré. دابا غنديرو لونكادغومون ديال A fois B. Alors A fois B. Alors puisque les deux nombres sont positifs, alors ما عندناش مشكل غنضربو الاول في الاول غنضربو A في B و لي بوغن في بعضياتهم. alors غنديرو A fois B inférieur هنايا نكتبو لي سين. alors غنديرو لي بوغن ديال A اللي هي 1 sur 4 alors multiplié par 1 sur 2. وهنا عندنا 1 demi بوغن ديال A اللي هي 1 demi multiplié par 3 sur 4. alors نكتب A fois B. alors 1 quart fois 1 demi كتعطينا هي 1 huitième. alors la multiplication de deux fractions. هنا عندنا 1 tiers 1 demi fois 3 quarts. alors غتعطينا هي 3 huitièmes. alors la multiplication de deux fractions. وهنا لقيت l'encadrement ديال A fois B. بقينا دابا نديرو l'encadrement ديال A على B. A ou bien A sur B. alors نكتب A sur B. نقدر نكتبها هي A multiplié par 1 sur B. alors اشنو خصني لهنا؟ alors عندي B ولكن خصني 1 sur B. alors j'encadre 1 sur B اللي هي غندير لانفيرس ديال B. alors ملي غادي ندير لانفيرس ديال B هنا لي بون خصني نقلبهم. هادي 3 كار غتجي لهاد الجهه وهادي 1 دومي غتجي لهاد الجهه ولكن نديرو لانفيرس ديالهم. alors لانفيرس ديال 3 كار هي 4 تيير و لانفيرس ديال 1 دومي هي 2 sur 1 اللي هي 2. دابا غنديرو A multiplié par 1 sur B. alors je remarque que 1 sur B est un nombre positif et A est un nombre positif. غنضربهم بعضياتهم ما كاينش مشكل. غنضرب لي بوغن في بعضياتهم. alors عندنا A هي
compris entre 1 quart et 1 demi. هنا غندير 1 quart multiplié par 4 tiers. غتعطينا هنايا 1 demi multiplié par 2. Alors غادي نكمل الحساب ديالي. غتعطو عندي هي A sur B. هنا je simplifie par 4. غتعطيني 1 tiers. هنا غتعطيني 1 demi fois 2. غتعطيني هي 1. Et voilà, j'ai encadré A sur B. Alors ملي غادي نبغي نديرو l'encadrement ديال B sur A، غنديرو غير l'inverse ديال A sur B. إذا الأمور بسيطة. Alors B sur A alors غندير l'inverse ديال A sur B. Alors هنايا عندنا 1 tiers غتعود l'inverse ديالها هي 3 و l'inverse ديال 1 هي 1. إذا j'ai encadré B sur A et j'ai encadré A sur B. وغادي نكون كملت التمرين ديالي. هنا une remarque à faire. alors ملي كيكون عندي A، ملي كتكون عندي A compris entre deux nombres positifs par exemple 2 3 بحال اللي شفنا في هذا التمرين هذا. هنا العمليه اللي درنا ب A درنا A فوا ان اوتر نومبر حتى هو بوزيتيف ما كاينش مشكل. درنا ليه كاري ما كاينش مشكل. درنا ليه لانفيرس ما كاينش مشكل. اذا فوقاش كيكون مشكل؟ ملي كيكون لو سين ما معروفش. مثلا عندنا A entre deux nombres، واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف. باغ اكزومبل عندنا هنا موان 3 و 4. راه هنا كنقدر نكتب موان عندنا A نقدر نكتبها هي موان 3 0 ونقدر نكتب 0 و A وهنايا 4. إذا غنقسم الانترفال اون دو بارتي، هاد لا بارتي هادي وهاد لا بارتي هادي، وغادي نمشيو ندير بهم التمارين اللي مطلوب ليا. هنا ملي كتكون لو سين ما معروفاش. ملي عندنا الحالة الثالثة، هنا الحالة الأولى ملي كيكون مثلا ان نومبر بوزيتيف، هنا الحالة الثانية كيكون لو سين ما معروفش. الحالة الثالثة باغ اكزومبل ملي كيكون عندنا A entre deux nombres négatifs، مثلا موان 2 و موان 1. الوغ هاد التمارين هادو كاملين غنشوفوه ان شاء الله في الفيديو المقبل. اذا الى دمتم اوفياء الى ذلكم الحين، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله.